كان مكتوب دولة فعلت هذا قبل، اجت الدولة ودهنته وحاولوا يمحوا جريمته. أنا من أحد الأشخاص اللي مش رح أقبل، لأنه أنا تصاوبت ولولا لطف ربنا كنت بعداد الشهداء. لو محوها 100 مرة دليل على إجرامهم رح يضلوا، رح نرجع نكتبها 100 مرة.